تكاليف. البيوت تفلشت، الطيارات، وطلعنا يعني برواحنا طلعنا. فاحنا جينا هسه على هنا على مود القطاعات العسكرية تودينا على حمام علي، تعبرنا على ذاك الجانب، شوفوا لنا حل، يعني نشوف لنا حل. احنا صارنا 5 ايام بلا اكل. والله خرجنا من الموت، طلعنا وطق فوق روسنا من هين ومن هين، ما نعرف شلون طلعنا، بالليل طلعنا. يلا ودك معها. تعالي تعالي.